لها مصدرين. علاج الكحه يا شيخ. هنا علاج الكحه لها مكانين يكح الواحد. اما ان يكح من حنجرته التهاب الحنجره وتصير عنده بحه ويبدا يكح، او تكون من الصدر. ان كانت من الحنجره يضع فوكس داخل الاذن، وباذن الله عز وجل يفك في نفس خلال 5 دقائق الى ربع ساعه. وان كانت من الصدر قلت هذا عندنا الغلاية بنصب لك ماي حار، واروح اصب له ماي حار واعطيها، قلت شربه. قال حار، قلت شربه تتجاقم، لا تشرب اليوم لا شاي ولا قهوه، يشرب بس ماي حار. قام يتجاقم مخلصه، يوم خلصه قعدنا، قلت خلوه يكح. مضت نص ساعة يا ابو الرجال يكح نكح. ماي حار صافي. اي ابد يذوب حتى البلغم اللي في الصدر، حتى البلغم هالماي ذا. ولا الحمد تشوف الرجل في ساعته. من بعد الفوكس في الاذان. اي البوكس الاذان والحنجره والصدر يشرب ماي حار بس. كاس ماي حار باذن الله يقضي على الكحه في نفس اللحظه باذن واحد الاحد. الله يجزاك خير يا شيخ. فاستفاد له الحمد خلق كثير وعملنا يعني